السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد، يا رب تكونوا بأفضل حال. في 3 فيديوهات سابقة تكلمنا عن الماتيريالز في برنامج الريفت المعماري. في الفيديو الأول كان عن الماتيريال براوزر اللي هو متصفح المواد في برنامج الريفت، وفي هذا المتصفح المواد الأساسية ومكتبات الأوتو ديسك المبنية داخل البرنامج. وتعلمنا في نفس الفيديو كيف نضع مختلف أنواع الماتيريالز على مختلف أنواع الفاميليز، نفس السيستم فاميلي مثل الوول والسيلينج والفلور، أو لودبل فاميلي نفس الفرنتشر والدورز والويندوز، وأيضا الان بليس فاميلي اللي هي الفاميلي اللي احنا نبنيها داخل البرنامج. أما الفيديو الثاني شرحنا طريقة عمل الكاستم ماتيريال اللي هي الماتيريالز اللي احنا نسويها بنفسنا وندخل الصور أو المابس في أماكنها الصحيحة عشان تكون النتائج واقعية وتفيدنا هذه الماتيريالز أيضا لما نسوي رندرينج في برامج أخرى مثل إنسكيب أو لوميون. وفي الفيديو الثالث تعلمنا طريقة مشاركة مكتبات المواد اللي احنا نبنيها داخل البرنامج، وطبعا نقدر نضيف عليها من المواد الموجودة في مكتبات الأوتو ديسك بحيث يكون عندنا مكتبتنا الخاصة، وهذه المكتبة يكون نلقاها في كل مشروع جديد نفتحه في ريفت. وما يقتصر الموضوع على كذا، نقدر نشارك هذه المكتبات لأجهزتنا الثانية اللي بنشتغل عليها أو فريق العمل اللي بنشتغل معه. كل ال3 روابط لهذه الفيديوهات حطيتها لك في الوصف تحت الفيديو لو تحب ترجع لأي منها. أما في فيديو اليوم بنعرف كيف نستفيد من الجلوبال بارامتر في تغيير الماتيريالز أو المواد للفاميليز المختلفة بضغطة زر. لو بتشتغل على ريفت فأنت عارف ومتأكد أنك ما تقدر تسوي كذا، يعني لو كانت الفاميليز مختلفة إما بالنوع، الحجم، أو حتى دخلتها للبرنامج باسم مختلف، فأنت مضطر تغير الماتيريالز الكل واحدة منها على حدة. لكن في هذا الدرس راح أعلمك كيف تستفيد من الجلوبال بارامتر لتغيير المواد. يعني على سبيل المثال لو عندك مشروع فيه 14 نوع باب أقل أو أكثر، تختلف هذه الأبواب في الأحجام والتصميم، الألوان والأنواع، لكن لو تبغى تخليها كلها نفس نوع ولون الخشب المستخدم ونفس لون ونوع المفصلات، تقدر تسوي كذا بسهولة جدا باستخدام الجلوبال بارامتر مع الماتيريالز. وما تقتصر على الأبواب فقط، ممكن مع الأثاث نفس الكراسي والطاولات والخزائن وغيرها. خلونا ننتقل للريفت وأوريكم الخطوات بالتطبيق العملي. في البداية خلونا نشرح المفهوم اللي بنشتغل عليه. يعني لو عندي هذا الباب وعندي منه نسختين، نسوي كوبي وناخذ منه نسختين، مثلا هذه النسخة الأولى وهذه النسخة الثانية. النسخة الثانية بس بنغير حجم الباب لأي حجم ثاني من الخصائص أو البروبرتيز، غيرنا الحجم. الآن لو نبغى نغير الماتيريال لهذا الباب نضغط على الإديت تايب، بعدها نروح الماتيريالز أند فينيشز، ومن هنا الدور ماتيريال نضغط على ال3 نقاط اللي هنا. بعدها مثلا نبحث عن نوع وود ثاني، ممكن نضيف هذا الوود، وبعدها نضغط Use Render Appearance ونضغط على OK وOK. الآن تغير لي الباب الثاني اللي نفس الباب الأول بالضبط، اللي له نفس الاسم والنوع والحجم، لكن حتى لو كان الباب الحجم ثاني ما راح يتغير الماتيريال. فخلونا نحذف هذا الوول ونرجع لل 3D. عندنا هنا أبواب مختلفة على هذا الوول بأحجام وأنواع مختلفة. لو نبغى نغير لها الماتيريالز مع بعض ممكن نسوي كذا، بس قبلها بنحتاج نسوي خطوات بسيطة. نختار على واحد من هذه الأبواب، ومن البروبرتيز بنضغط Edit Type. من هنا بنروح الماتيريالز أند فينيشز، بس ما راح ندخل للماتيريال براوزر، يعني ما راح نضغط على 3 دوتس اللي هنا، بنضغط على هذا الاختيار اللي هو Associate Global Parameter. من هنا بنسوي Create New، نضغط هذه الآيكون اللي هي New Global Parameter، وبعدها نسميه، ممكن هذا نسميه دور، وبعدها نضغط على OK ونضغط على OK، تغير لونه على طول لجري. بعدها ندخل على الفريم ونضغط من هنا نفس الشيء ونسوي Create New ونكتب الدور فريم، ونضغط أيضا OK. بعدها نضغط OK. بعدها بنروح لنفس الأبواب الكل باب ونسوي نفس الخطوات، بس ما راح نسوي Create New، بيكون عندنا موجود. يعني نضغط Edit Type، حددنا على الثاني، بعدها من الماتيريالز أند فينيشز بنضغط عليه بيكون موجود. يعني هذا نختار له الدور، ومن هنا نضغط على هذا ونختار له الدور فريم، فكذا صار جري. نضغط على OK، نروح للباب الثاني ونفس الطريقة نسويها. يعني هذا نخليه الدور
وهنا نضغط على الدور فريم ونضغط على اوكي، ابلاي واوكي. ممكن انت هنا توقف وتفكر انه ايش الهبل اللي احنا بنسويه، لان كذا وفرنا خطوة واحدة بس، انه ما ندخل ونختار الماتيريال. بس انت استنى علي، انا لسه ما وريتك التريك. نكمل باقي الابواب. بعد ما خلصنا هذه الخطوة، الآن نقدر نغير الماتيريالز بخطوة واحدة. نروح لقائمة مانج، وبعدها من الجلوبال بارامترز، من هنا عندنا الماتيريالز اند فينيشز، في عندنا الدور والدور فريم. نضغط من هنا تحت الفاليو، في بيكون عندي الثلاث نقاط اللي بتدخلنا للماتيريال براوزر. نضغط عليها عشان نغير مثلا نوع الوول. ممكن نبحث عن وود عشان نختار نوع وود ثاني، ممكن نستخدم هذا اللي استخدمناه في البداية، ونضغط على اوكي وابلاي. فبكذا تغيرت لي كلها بضغطة زر. لو نبغى نغير نوع او لون الفريم، ممكن ندخل هنا نفس الشيء على هذه الثري دوتس، ونروح الابيرنس، ممكن نغير اللون الاسود او رمادي. بعدها نضغط على اوكي. من الجرافيك بس نضغط على يوز ريندر ابيرنس ونضغط على اوكي. بعدها نضغط على ابلاي. فكذا نقدر بكل سهولة نقدر نتحكم بالماتيريالز والفينيشز، حتى الأنواع الفاميليز المختلفة أو الأنواع المختلفة بضغطة زر، مجرد أننا نستخدم الجلوبال بارامتر بطريقة صحيحة. وزي ما قلت لكم في البداية أنه ممكن نستخدمها مع كل أنواع الفاميليز اللي موجودة في ريفت، مو شرط الأبواب. فلو جينا سوينا أوكي، بعدها أبغى أسوي بس أنهايد لهذه الفرنتشر. سويت أنا الخطوة الأولى، أضفت جلوبال بارامتر لها كلها. الآن عندنا 3 أحجام مختلفة لهذه السوفة، في هنا الأكبر وهذه الأنواع الأصغر. بعدها لو نبغى نتحكم في هذه الماتيريالز، ممكن نروح للجلوبال بارامتر، وهنا اوريدي مضافة عندي. نضغط على هذه الثري دوتس، ممكن نغير لها اللون، نسوي لها دوبليكيت أو نستخدمها نفسها. ممكن نسوي لها دوبليكيت ونغير بس الاسم، نسوي لها رينيم. ممكن نغيرها اللون أخضر. بعدها نروح للأبيرنس ونغير هذا اللون لأي لون ثاني احنا نبغاه، ممكن هذا أو هذا. نضغط على أوكي، بس نتأكد إنه يوز ريندر أبيرنس محطوط عليه صح، ونضغط على أوكي. الآن تغيرت عندي بضغطة زر. وممكن أيضا نغير ماتيريال الفريم، نضغط نفس الشيء على هذه الثري دوتس، ندخل للماتيريال براوزر، ممكن نغيرها لأي نوع ثاني من المتل. ممكن نستخدم شيء زي كذا. نضغط على يوز ريندر أبيرنس، نضغط على أوكي، نضغط على أبلاي. فكذا تغيرت لي الماتيريال ثانية بضغطة زر، وبكل سهولة تحكمت فيها بدال ما أني أدخل وأغير كل واحدة منها على حدة. بس نخلص نضغط على أوكي. وكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الدرس. يا رب يكون واضح بسيط وسهل. لو تحب تشوف الفيديوهات الجديدة اللي بتنزل على القناة، لا تنسى الاشتراك وتفعل الجرس، بينزل فيديو جديد كل أسبوع. وأكيد أقدر دعمك لو ضغطت على زر اللايك، لأنه بيساعد كثير في اليوتيوب الجوريثم. وطبعا لو عندك أي سؤال بخصوص هذا الدرس أو غيره، استفسار أو اقتراح، اكتب لي في التعليقات، يسعدني لو أقدر أساعدك. وأشكرك جزيل الشكر على المشاهدة، وأترككم أنا هنا في أمان الله.